السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا هاد الحصة هادي غنخصصها للدرس لاسوسياسيون دي كونديكتور أوميك، يعني تجميع الموصلات الأومية. إذا هاد الدرس هذا كاين في لابارتي ديليكتريسيتي تابع الدرس دو لا طونسيون إلكتريك. غنشوفو أول حاجة نبداو بلا ديفينيسيون دي كونديكتور أوميك. دونك un conducteur ohmique est un dipôle passif. Qu'est-ce que ça veut dire passif? بالنسبة لهاد لو ديبول باسيف غنشوفوه في الدرس الماجي، نعرفو شنو هما لي ديبول باسيف. Donc caractérisé par un grandeur physique appelée résistance. Donc هنا عندنا une photo، هاد لا photo هادي représente donc un conducteur ohmique. كما كتلاحظوا un conducteur ohmique donc de forme cylindrique et ayant des anneaux colorés كتسمى un conducteur ohmique، يعني موصل أومي. Alors, on symbolise le conducteur ohmique par le symbole, c'est-à-dire un rectangle, contient la lettre R. La lettre R signifie quoi? Signifie la résistance. يعني كل أي conducteur ohmique يعني il est caractérisé par un grandeur appelée résistance كيتميز واحد المقدار كيتسمى المقاومة الكهربائية. بالنسبة للمقاومة الكهربائية شفتوها في السنة الثالثة إعدادي. كما كنعرفوا بأن إذا كان لو كورون باس مثلا du A vers B، هو لو كورون électrique، alors la tension est l'inverse. Donc on représente la tension par une flèche donc dirigée de B vers A. C'est l'inverse de quoi? Le sens de U à B. هذا هو le symbole du conducteur ohmique. Donc on passe deux caractéristiques d'un conducteur ohmique. لوا دوم. هنا غنشوفوا واحد القانون مهم جدا اللي هو لوا دوم. كيفاش كتبدا لوا دوم؟ دونك هنا غندير واحد التجربه. باغ اكزومبل on a un pile plus ou moins. donc هنا un pile il est réglable، يعني هاد لابيل هذا ممكن نغير التوتر ديالو، يعني قابل للضبط. donc تعطينا une tension variable. donc on va l'associer par un conducteur ohmique R. شنو غندير دابا؟ هنا غادي تعرف بأن التيار كيمر من البليس للموان. دونك هنا شنو غندير؟ نبقى نقيس الشدة ديال التيار اللي كتمر في هاد لو سيركوي. en même temps on mesure la tension entre les bornes de résistance V. donc هنا عندنا plus moins. دونك ملي كنغير التوتر ديال هاد لابيل شنو كندير؟ كنشوف الشده ديال التيار كتساوي هنا الشده ديال التيار اي لانتونسيتي دي كورون اي اون ميزور كوا لا طونسيون الكتريك في كل مره. شنو يعني؟ حصلت على مجموعه من النتائج مثلتها في هاد المعلم هذا في هاد لاكور. يعني مثلا ملي كيكون عندي شده ديال التيار تيغال 100 ملي امبير كيكون عندنا la tension est égale à 1 volt. Par exemple, l'intensité est égale à 200 mA, la tension est égale à 2 volts, etc. Donc on a une fonction linéaire. تعرفوا بأن في الرياضيات la fonction linéaire يعني l'équation ديالها كتكون y est égale à fois x. a تسمى هو المعامل الموجه. donc y هنا شكون هو u، هو y est égale à x. donc y عندنا هنا هو المحور هذا هو u égal a fois x هنا هو i l'intensité du courant. donc إلا مشيت مثلا حسبت هاد a معامل موجه هو u sur i، مثلا ناخذ واحد لا فالور مثلا هادي مثلا 1 u égal 1 volt divisé par 100 mA. اش غندير هنا؟ 1 فولت ديغال 0.1 امبير، يعني خصنا نحولها لامبير، كتساوي لنا 10 فولت بار امبير.
بالنسبة لهاد المقاومة اللي استعملت، هاد لا ريزيستونس عنده المقاومة ديالو تيقال 10 اوم. هنا نسيت ما ذكرتكم بأن لا ريزيستونس هذا هو لو سيمبول دو لا ريزيستونس، وبالنسبة لونيتي هي اوم، الرمز ديالها هكذا. دونك هادشي راه ديجا شفتو في سنة تالتة إعدادي، ماشي جديد عليكم. دونك من هنا إذا لقيت بأن هاد المعامل الموجد ديال هاد لا فونكسيون هي 10 فولت بار أمبير. دونك هنا عندنا كيساوي تقريبا هاد لا ريزيستونس اللي استعملت. الوغ اشنو كيعني هادشي؟ كيعني بأن U est égal R فوا I. إذا هاد القانون هذا، هاد العلاقة هذه مهمة جدا. اش كتسمى هاد العلاقة؟ كتسمى لا لوا دوم، قانون أوم. إذا أهم علاقة عندنا في هاد لابارتي هي هذه، هي قانون أوم، يعني لوا دوم U تيغال R فوا I، يعني لا طونسيون entre les bornes d'un résistance est égale fois la résistance fois l'intensité du courant qui passe par le conducteur ohmique. دابا عرفنا شنو هو قانون اوم. بالنسبه لقانون اوم راه شفتو كذلك في السنه الثالثه اعدادي. Alors on passe par exemple la résistance d'un fil sous forme cylindrique. يعني مثلا عندنا ان فيل، سلك، un fil métallique سلك، un fil métallique avec une section fixe، يعني عنده واحد المقطع سيكسيون، واحد المقطع ثابت. Les expériences montrent que sa résistance R est liée à sa grandeur. L يعني عندنا هاد الفيل هذا عنده une longueur L، وهاد لا سيكسيون هادي المساحة ديالها سميها هي S. دونك اش قلنا؟ بأن هاد السلك هذا كذا كيتميز بواحد المقاومة، يعني هاد السلك عنده مقاومة. كيفاش كنحسب هاد المقاومة؟ كاين واحد العلاقة اللي هي R يعني لا ريزيستونس دو R est égal، هي العلاقة rho fois L divisé par S. Qu'est-ce que ça veut dire rho? Signifie quoi? C'est la résistivité ohmique، يعني المقاومية ديال السلك. الوحدة ديالها l'unité هي اوم فوا متر. بالنسبة للunité هي اوم بار متر. دونك عندنا R est égal rho fois L divisé par S. دونك rho هي la résistivité. بالنسبة ل L هي longueur du fil. بالنسبة ل S هي la surface de section. هنا كاين واحد الخطأ عفوا، هنا راه عندنا لا ريزيستيفيتي سي اوم متر. لأن علاش اوم متر؟ يعني عندنا غو تيغال غو فوا ال ديفيزي بار اس، هادي باش بالمتر او كاري، ال لا لونغور بالمتر. دونك هادي خصها تكون باش بالاوم فوا المتر، يعني اوم فوا متر، اوم فوا متر، فوا متر هي اوم فوا متر او كاري ديفيزي بار متر او كاري. كنسامبليفي بام او كاري كتبقى لنا اوم هي الوحده ديال لا ريزيستونس. دونك دابا هنا عرفنا شنو هي لا ريزيستونس دان فيل ميتاليك. كنذكر بالعلاقه هي هادي غو est égal la résistivité du fil fois la longueur du fil divisé par sa section، يعني la surface de section de fil. هذه العلاقة الثانية. الآن غادي نمشي اللي كيهمنا بزاف في هذا الدرس هو لاسوسياسيون دي كونديكتور اوميك، يعني تجميع الموصلات الأومية. هنا عندنا نبداو كنعرفوا بأن لي مونتاج سو سون دو تيب، كاين ان مونتاج اون سيري ان مونتاج اون ديريفاسيون. دونك غنبداو باش لاسوسياسيون اون سيري يعني تجميع على التوالي. كمثال بحال مثلا عندنا ان ريزيستونس R1 ان ريزيستونس R2. هنا عندنا لي بورن A B C. هنا عندنا R1 R2. alors les résistances R1 et R2 sont branchées en série، يعني هادو مركبين على التوالي. يعني ممكن نحيد هاد لي ريزيستونس بجوج، نحيدهم بجوج وندير بلاصتهم ريزيستونس وحده
يعني كونديكتور اوميك واحد كيقوم بنفس الدور اللي غيقومو به هاد الجوج، يعني ما بيناش بالنسبة لإغ أن إغ دو ما بين أ و سي، إذا غتكون هادي ما بين أ لا بورن سي. دونك لو كورون باس دو أ vers C I ميم شوز I. بالنسبة لهادي كتسمى لا ريزيستونس إيكيفالونت، هاهي ار اي كيو يعني إيكيفالونت، يعني الموصل الأومي المكافئ أو المقاومة المكافئة ديال هاد الجوج، كتكافئ هادي كتكافئ هاد الجوج، يعني نفس الدور نفس الدور غتقوم به هادي غتقوم به هاد الجوج. هنا نمثلو لي طونسيون إلكتريك، هنا عندنا U لا طونسيون U A B، هنا عندنا لا طونسيون U B C، وهنا عندنا لا طونسيون U A C. دونك أنا بغيت نعرف أنايا شحال خصها تساوي لنا هادي هاد لا ريزيستونس إيكيفالون أون فونكسيون دو إغ أ إغ دو. هنا غنبداو باش بلا لوا داليفيتي دي طونسيون، يعني قانون إضافة التوترات. اش عندنا؟ التوتر يو أ سي، هاد التوتر هذا كامل يو أ سي هو اش غيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد لي دو طونسيون، يعني كيساوي يو أ بي بلس يو بي سي. دونك اش كيساوي التوتر يو أ سي؟ دابا نرجعو داك الوضع اللي شفنا في الفقرة السابقة، الوضع U تيغال R فوا I، طبق العلاقة هنا. دونك يو أ سي شتا تساوي لنا هي R إيكيفالون، ها هي R إيكيفالون فوا I، لانتونسيتي دو كورون إي تيغال توتر يو أ بي، لاتونسيون يو أ بي هي R أن فوا I. لاحظوا هنا اعتمدت غير على الوضع بلس يو بي سي هي شنو هي R دو فوا إي، لأن ميم شوز هاد لو كورون اللي كيمر هنا هو نفسه غيمر هنا كذلك بحال بحال، لأن هاد المونتاج سي أون سيغي. دونك إغ دو فوا إي. إذا هنا كما كتلاحظوا عندنا لانتونسيتي كتعاود في الطرفين، ممكن اون فا سامبليفي باغ إي ويبقى لنا إغ إيكيفالون إتيغال إغ أن بلس إغ دو. يعني مثلا إلا كانت هذه فيها 10 أوم هذه فيها 5 أوم، ألوغ لا ريزيستونس إيكيفالون كتساوي شحال؟ هي 15 أوم، يعني المجموع ديالهم. يعني نحيد هاد الجوج وندير بلاصتهم واحد المقاومة مكافئة، شحال القيمة ديالها؟ هي 15 أوم. ألوغ أون جينيرال بصفة عامة ملي كيكون عندنا ان مونتاج اون سيري بيان اون اسوسياسيون اون سيري دي كونديكتور اوميك، لا ريزيستونس إيكيفالون est égale la somme des résistances branchées en série, quel que soit son nombre. مثلا من واحد حتى الان، يعني مثلا اش كيعني هذا؟ كيعني مثلا R واحد بلس R2 بلس R3 بلس اكسيتيرا جوسكا n ريزيستونس. يعني ملي كيكون عندنا واحد تركيب على التوالي، لا ريزيستونس إيكيفالونت هي لا سوم دي ريزيستونس برونشي اون سيري. هذا بالنسبة لاسوسياسيون اون سيري، تركيب على التوالي. ندوز دابا نشوفو لاسوسياسيون اون ديريفاسيون. Par exemple, on a deux conducteurs. Deux conducteurs ohmiques A vers B. لاحظوا هنا عندنا un nœud, donc ça s'appelle un nœud. هنا عندنا R1 R2. Donc R1 R2 هاد les résistances donc sont branchées en dérivation ou bien en parallèle. يعني ممكن نحيدهم بجوج ندير بلاصتهم ان كونديكتور اوميك ايكيفالونت اللي غيقوم بنفس الدور ديالهم، غيتسمى نسميوه ار اي كيو، يعني ار ايكيفالونت لا ريزيستونس ايكيفالونت ا فيغ بي. دونك هنا عندنا لو كورون اي، ملي كيوصل هاد لو نو هادي كيتفرع كيعطينا هنا I1 وهنا كنمشي لو كورون I2.
ميم شوز. هنا الطيل غير مور هنا هو نفسه، يعني لو كورون برانسيبال اي. الوغ هنا نشوفو دابا العلاقة اللي كتربط ما بين ار ايكيفالونت مع ار ان و ار دو. هنا إلا كتلاحظو غنبداو باش هنا غنبداو بلا لوا دي لو، عندنا اي إتيغال اي ان بلوس اي دو. لاحظوا هنا هاد التيار داخل هاد العقدة هادو ال سور دو نو، يعني اي إتيغال اي ان بلوس اي دو. نرجعو دابا لا لوا دي نو. شنو كيقول لنا لا لوا دي نو؟ إلا شفنا لا لوا دي نو هنايا يعني عندنا يو ا بي اش كيساوي لنا؟ هو ار ايكيفالونت فوا اي. بالنسبة للأول هاد التوتر هذا راه هو يو ا بي، دونك هاد التوتر هذا هاد لا طونسيون يو ا بي، وهنا عندنا لا طونسيون كذلك يو ا بي. دونك يو ا بي فهاد لو برونش هادي تيغال ار ان فوا اي ان، لأن لو كورون كي باس إيسي سي اي ان. عندنا يو ا بي هنا هو ار دو فوا اي دو. دونك نجي انا هنايا، دونك اي كتساوي لنا يو ا بي ديفيزي بار ار ايكيفالون. اش كتساوي اي ان إتيغال يو ا بي ديفيزي بار ار ان، وعندنا اي دو تيغال يو ا بي ديفيزي بار ار دو. الوغ جا العلاقة هادي ونعوض ب اي ان اي دو. دونك اي شناهي؟ هي يو ا بي ديفيزي بار ار ايكيفالونت. اش كتساوي لنا؟ يو ا بي ديفيزي بار ار ان بلوس اي دو هي يو ا بي divisé par R2. Alors maintenant on va simplifier par la tension UAB ويبقى لنا واحد على R équivalente كتساوي لنا واحد على R1 plus 1 sur R2. دونك هذه هي العلاقة اللي كتربط ما بين R équivalente et R1 R2. لاحظ هنا عندنا العكس، l'association en série كندير لا somme. بالنسبة لاسوسياسيون اون ديريفاسيون كندير لانفيرس المقلوب. اش كتساوي لنا هادي؟ يعني ار ايكيفالونت اش كتساوي لنا؟ هي ار ان فوا ار دو ديفيزي بار ار ان بلس ار دو. يعني ملي غادي ندير توحيد المقامات هنايا ندير المقلوب يعطينا دونك ار ان ار دو تكون الفوق و ار ان بلس ار دو تكون لتحت. فوالا دونك هذه العلاقة اللي كتربط ما بين ار ايكيفالونت اي ار ان ار دو إذا كان عندنا لاسوسياسيون اون ديريفاسيون. بصفة عامة ملي كيكون عندنا واحد لاسوسياسيون اون ديريفاسيون كنطبق هاد العلاقة 1 ديفيزي بار ار ايكيفالونت إيكال لا سوم دو 1 ار. يعني مثلا واحد على ار 1 بلس 1 ديفيزي بار ار 2 بلس 1 ديفيزي بار ار 3 اكسيتيرا جيسكا ار ان. شحال ما كانوا عندنا ديال لي كوندكتور اوميك. دونك هنا شفنا لاسوسياسيون اون سيري et l'association en dérivation du conducteur ohmique. عرفنا العلاقة اللي كتربط ما بين R équivalente et les résistances. الآن غادي نشوفو نمرو الفقرة الأخيرة من الدرس اللي هي l'utilisation des conducteurs ohmiques. نبداو أول حاجة هي لو ريوستا. الريوستا هو واحد الجهاز ديال بحال هكدا كيتسمى لو ريوستا. Donc le rhéostat est un conducteur ohmique. إذن فهو موصل ohmique. Un conducteur ohmique constitué d'un fil en alliage en fer et de nickel. Sa section fixe enroulée autour d'un cylindre isolé. Le rhéostat a 3 bornes. Donc عندنا 3 ديال المرات كاين واحد la borne A, la borne B, OK, la borne C. Donc les 2 bornes A et B fixes هادو ثابتين. يعني كاين A و B هنا. بالنسبة لابون سي فاريابل كيتحرك. هاد لابون سي كيتحرك يعني كيمشي هنا وكيرجع هنا. اش كيتسمى هذا؟ كيتسمى لو غليسور يعني الزالقة. يعني هاد العنصر هذا لابون سي يعني ممكن كينزلق هنا وكيمشي حتى هنا وكيرجع كيتسمى لو غليسور. On symbolise le rhéostat par RH.
إذا ها باش كنرمز ليها الريزيستان ار اش، يعني عندي هنا لا بون لا بون بي اي سي، يعني راه كيتحرك، يعني كنبدل فاش في لا ريزيستانس دي ريوستان. فاش كتنفعنا هاد لو ريوستا هادي غنمرو لهاد التجربة. غون دو بتيت دو ديفيزور دو طونسيون، يعني مقسم التوتر. مثلا هنا عندي دونك هنا امبيل دو طونسيون كونتيني، يعني هذا كيعطيني واحد التوتر ثابت. انا بغيت نحصل على دونك اون طونسيون فاريابل، مثلا نتحكم في التوتر ديالو، مثلا مره ناخذ فيه 5 فولت، مره 3 فولت، مره 4 فولت، يعني يولي نلعب التوتر ديال هاد لابيل كيف بغيت. دونك سي بور سولا اون فا لاسوسي باغ ان ريوستا، يعني ما بين المربطين ديالو غنربط واحد لو ريوستا. دونك فوالا on réalise le montage expérimental, représenté ce contre, et on branche un rhéostat RH avec un générateur de tension continue. Là, il y a de tension continue. Il y a des séquences de tension continue. Donc, déplacer le glisseur C doucement vers la borne P. يعني ملي كنشد مثلا هاد لا بورن C، يعني كندفعو كنحركو نيشان عند B، puis vers لا بورن A، وكذلك كندفعو كذلك عند A. اشنو كنلاحظ؟ lorsqu'on déplace le glisseur B vers C، يعني ملي كنحرك هاد C هنا vers B، on observe que la tension UCB diminue. يعني ملي كنشد السي مثلا كان هنا وكنهبطو مثلا حتى لهنا، كيبان لي بان لا طونسيون دو UCB اش كيوقع عليه كينخفض. tandis que la valeur des tensions UCB augmente lorsqu'on déplace le glisseur C vers A. يعني ملي كندفع كذلك هاد الزالقة، كندفع مثلا هاد الجليسور كندفعو عند A، اش كيوقع؟ هاد التوتر هذا UCB كيكبر. إذا شنو هي العلاقة اللي كتربط ما بين هاد لا طونسيون UCB لا طونسيون UAB؟ هي كالتالي. الوغ نشوف دابا عندنا لا طونسيون UAB، هاد لا طونسيون هذا UAB اش كيساوي لنا؟ دونك سولون لا لوا دوم عندنا هو R فوا I. شكون هي R؟ هي RH، يعني لا ريزيستونس ماكسيمال دو ريوستا من هنا حتى لهنا. UCB شنو هي؟ الوغ UCB هي هاد الشوي، هاد لا ريزيستونس هذا. دونك هادشي راه مكاينش، دونك لا ريزيستونس هي هادي، هادشي اللي بقى فيها هي R CB فوا I. دونك إلا درت مثلا UCB ديفيزي، دونك مثلا هادي مثلا علاقة 2، لا ريلاسيون 2 هادي ريلاسيون 1. إلا قسمت 2 divisé par 1 ou bien 1 divisé par 2 بحال même chose. Donc UCB divisé par UAB اش كيساوي لنا؟ هو RCB divisé par RH، هنا عندنا فوا I فوا I. دونك تسالي هي RCB divisé par RH. alors UCB اش كيساوي لنا؟ هاد التوتر هذا UCB كيساوي لنا مثلا توتر UCB هو RCB divisé par RH fois UAB. مثلا كيفاش؟ هنا مثلا انا عندي واحد ان جينيراتور دونك كي ديليفر ان طونسيون دو باغ اكزومبل 12 فولت، ولكن انا محتاج غير 5 فولت. يعني انا خصني نخدم مثلا واحد الجهاز ب 5 فولت، خصو يشتغل غير ب 5 فولت. الا خدمته ب 12 فولت يعني الجهاز غادي يتحرق، يعني غادي يخسر. شنو غندير؟ غنستعمل واحد الريوستا هنا، وغادي نبقى ماذا نقص في لا ريزيستونس ديال الريوستا حتى كنحصل على واحد التوتر تقريبا القيمه ديالو شحال هي 5 فولت. هكذا اش كيتسمى هذا المونتاج؟ يسابيل لو ديفيزور دو طونسيون، يعني مقسم التوتر. يعني التوتر كنشدو كنقسمو، كنختار التوتر اللي بغيت. دونك سالينا الدرس ديال لاسوسياسيون دي كوندكتور اوميك. دونك كما قلنا كتير شفنا لاسوسياسيون اون ديريفاسيون كنطبق هاد العلاقه 1 sur R équivalent كتساوي 1 sur 1 plus 1 sur R2 etc. l'association en série كندير لا سوم ديال لي ريزيستونس. وهنا في هاد الفقره
شفنا لا لوا دوم، هذه علاقة مهمة جدا نخدمو بها بزاف في الإلكتريسيتي. وعرفنا كذلك يعني لو سامبول ديال كوندكتور اوميك. دونك هاد الدرس هذا العنوان ديالو هو لاسوسياسيون دي كوندكتور اوميك. كنتمنى نكون وصلت لكم الدرس، واللي ما فهمش شي حاجه او عنده شي تساؤل يعني يخلي التساؤل ديالو في التعاليق، وانا غادي نجاوب على التساؤل ديالكم كاملين. وشكرا.